مرحبا بكم. اول حاجه فما جيف واي ان شاء الله باش نحكي عليه في الفان ديال الفيديو هذا. دونك كملوا من حلقه اليوم وان شاء الله باش نعلن على شنو الجيف واي اللي باش نعملوه ان شاء الله. كالعاده نهايه 2019 بدايه 2020 عاودنا لكم نعملوا فيديو في اخر العام نحكيو شنو خدمنا شنو ما خدمناش، شنو ركزنا شنو ما ركزناش، شنو ولا مشي شنو ولا ما مشاش. نوليو سيلون معناتها بيتر ستاتستيك هذوما نبدلوا معناتها استراتيجي عشان دونك مواضيع على حدات مشاهدات اكثر، تفاعلات اكثر، كومنتس اكثر، نوليو هي اللي نركزوا عليها. سي عندكم راي اخر بوركوا با نجمو ميم ميغريو فير دو شابيتر ميم با عملنا على ميم دي كونتنت نجمو تحطوهم في الديسكريبسيون تحت الفيديو يعاوننا برشا برايكم بالعكس. ايديكو بعد الفصل بالضبط توا باش نبداو نحكيو بار اوردر كيفاش بدينا في الشين، شو معناتها لي غرون شابيتر اللي خدمنا عليهم حكينا عليهم والفيزياليزاسيون تاعهم سي كانت فور بيان مويان. فوالا اوكي دونك نرجع بعد الفاصل. اضغط على زر الاشتراك في القناة وما تنساش الناقوس باش ما تفوتك حتى حلقة. مرحبا بكم بعد الفاصل. اكيد فماك اللايك والسبسكرايب وبارتاج اكيد عملت سور جو سوي سور. اوكي اول حاجة عملناها هما بدينا بهم لي لونغاج دو بروغراماسيون لو بلو ديموندو في المارشي اون 2019. بدنا بها الفيديو سيتي بون دونك حتى ميم كوتي فيزياليزاسيون دونك انتراكسيون تاعها بيه. دونك حكينا على اللغات باش تكون مطلوب في 2019. نفس الحاجه عملناها زاده في 2020 عملنا فيديو قبل الفيديو هذا معناتها قبل نصور الفيديو هذا اخر الفيديو صورنا حكينا على اللغات البرمجه باش تكون ان شاء الله مطلوب على الاخر في سوق الشغل في 2020. دونك سي ما تفرجتش عليه تنجم ترجع للشين تفرج عليه. وي السيكسيون الثاني كانت على لي سيت دو كورس لي بلاتفورم اللي نلقاو فيهم دو كورس tels que Open Classroom, Udemy, Developers.com, W3 School. كانوا دو سوجي انتريسون وحضروا بفيزياليزاسيون باهيه. وي شابيتر الثالث كان على الربح من الاستراتيجيه معناتها نتاع الربح من فيسبوك ولا انستغرام. حكينا عليهم الزوز معناتها لي تكنيك اللي يستعملوهم لي انفلونسور سور انستغرام و بيان سور فيسبوك. خلينا نقولوا كوتي فيزياليزاسيون كانت موين، ما كانش فما انتراكسيون كبيره عليها ميم كوتي كيستيون. بالنسبه للشابيتر الرابع كان على اليوتيوب، البارامتراج نتاع اليوتيوب، المونيتيزاسيون زاد دونك زاد الفيزياليزاسيون نتاع الانتراكسيون معاه ما كانش تري فور موين. فوالا فما اللي يسالوا على جوجل ادسنس لي زابديتس على عمليه اليوتيوب باش كيف تصنع شين نتاعك كيفاش تدخل تولي بارتنير مع جوجل ادسنس. فوالا دونك كاين فما دو رياكسيون تلك كوماندز كيستيون ولكن مش تري فورت. بالنسبه للسوجي عدد 5 هما لي كارت دو بوست. فوالا لي كوارت اللي عملتهم البوستا تلك اودينار برو تلك اودينار ترافل. سوجي كان انتريسون عليه برشا، كان دو رياكسيون تلك كوماندز كويشن دونك التو دو فيزياليزاسيون تاع كانت مرتفعه. فوالا ديكو دونك كان سوجي انتريسون اللي دونك تفرجوا فيه برشا في القناة. بالنسبة للسوجي عدد 6 كان على جوجل ادسنس. مرة أخرى كان المحور بريسك نتاعو إجابة على كيستيونات حطيتهم في الشابيتر نتاع قبل باسكو قلنا عملنا على اليوتيوب البارامتراج نتاع اليوتيوب كيفاش نربطوه مع جوجل ادسنس. دوكو جاونا كيستيونات على الشابيتر هذاك فوالا من بعد معناتها خدمنا كلكو شابيتر ولينا عملنا دي فيديو جاوبنا فيهم على لي كيستيون اللي خليتوهم انتوما. وبالنسبة للتو دو رياجي افيك سو الشابيتر لا كان موين. السوجي عدد 7 كان على البروغراماسيون ديفلوبمون تل كو انجولار بوتستراب سيلينيوم. بالنسبه للرياكسيون تل كو مثلا كيف عملنا على الانجولار 7 كانت موين. بوي ميغرين كيفاش عملنا الابديت تاع سي ال اي بالنسبه للانجولار 8 التو ديفيزيوناج تاع في الشين. بوي كان شفتها رابيدمون هبطت الفيرسيون بريكس 9 نتاع الانجولار وزاي مش نهبط في البرود. دوكو ولينا خلينا انجولار 8 هكاك وقلنا الو لا بوركوا با نبداو فورماسيون جديده مع لونجولار 9. شنو هما لي شونجمون اللي عملوهم، شنو هما لي زابديت، شنو هما لو بيبليوتيك اللي زادوهم. Et puis, عملنا زاد دي فيديو sur l'installation de Bootstrap, sur l'installation du package des fonts awesome مع Bootstrap.
les notions de base. Et puis, عملنا formation à Selenium, le basics, l'installation de Selenium, l'outil, كيفاش نexécuter test Selenium sur différents browsers tels que Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer, puis les locators, voilà. وبالنسبة للتaux de visionnage, les réactions مع الchapitre de programmation, APP c'est moyen. Ensuite, بالنسبة للchapitre 8, attaquنا les catalogues PFE, خرجت période PFE. C'était donc un sujet intéressant pour les étudiants à un projet de fin d'études. Et côté visualisation, même les pubs à la boîte sur mon profil LinkedIn. تنجموا تشوفوا سي سوسي سامبل معناتها سيكي تعملوا سيرش صغير مع انتراكسيون كانت تري انتريسون لو تو دو فيزياليزاسيون كان تري امبورطون دونك كان من سوجي اللي شافوهم تفرجوا عليهم برشا. وي بالنسبه للشابيتر عدد 9 رجعنا للسيلينيوم وقت بدينا الفورماسيون معنا كلك فيديو بعدها فوالا وصلنا في السيلينيوم. وبالنسبه للتو دو فيزياليزاسيون لو رياكسيون تلك كوماندز كيسو كويشن كانت مويان. اخر شابيتر قفلنا بيه هو شابيتر عدد 10 كان لي بايمون تلك باي بال في تونس، علي اكسبريس، جير بيست، بانجود، امازون، اي بي. Du coup, un chapitre très intéressant, la réaction تاعو فيسا فيسا ما جات لي كوماندز، فيسا ما جات لي كيستيون، فيسا تو دو فيزيوناج كان اوغمونتي، دونك كان من المواضيع تري انتريسون اللي لوج عليهم برشا في القناة. فوالا هادو هما يا جماعه كيما قلت لكم ستاتستيك على الشين شنو عملنا شنو ما عملناش. دوكو دونك سيلون لي تو دو فيزيوناج لي رياكسيون قلنا بوتيتر نوليو نركزو اكثر على لي ميثود بايمون في تونس، لي بلاتفورم دي فونت، لي ميزاجور اللي عملناهم دي سيت لي بلاتفورم دي فونت تلك علي اكسبريس، اي بي، امازون، بانجود. دونك نوليو نعملوا عليهم اكثر فيديوهات ولي سوجي تلك البروغراماسيون بوتيتر تولي chaque 2 semaines, peut-être 2 vidéos, 3. Je pense qu'on يشوف كيما هكا peut-être زاد نوليو entre 2 semaines مثلا باسكو عنده علاقه باليوتيوب، لي ميزاجور نتاع اليوتيوب، لي بايمون، كيفاش نعمل المونيتيزاسيون، كيفاش نولي نخلص في الشين نتاعي. زاد ما نركزوش على برشا ولكن زاد تحظى معناتها بنصيب معناتها من الفيديوهات. فوالا يا جماعه دونك رايكم يهمنا برشا. ماذا بينا حطونا في الكومنتير على شنو تحب نركزوا ان شاء الله في 2020. ولكن مع العلم زاد كيما لي سوجي دونك دو بايمون في تونس وبيان ميم خارج تونس، ايغالمون زاد لي سوجي تخص البروغراماسيون، لي بروجي فان دي سون زاد انتريسون، دونك زاد لازم ياخذوا حظهم. وتوا نتعداو للجيف اواي اللي اعلنت عليه في اول حلقه. دونك فوالا بمناسبه نهايه 2019 وان شاء الله بدايه 2020. دونك ان شاء الله شنو سامبل باش تدخل في القرعه، يسوفي تكون سبسكرايب، عامل سبسكرايب في الشين وبارتاجي الشين sur Facebook. Tu peux même faire sur votre profil Facebook. Juste il suffit de vérifier les conditions هذوما ان شاء الله باش نختاروا شكون في الاخر باش يربح معنا كونت سبوتيفاي بريميوم داش. اوكي si vérifier les conditions, subscribe et partager la chaîne sur Facebook. Voilà, juste taguer اسمك ou bien حط lien de votre profil Facebook ou bien même Facebook. Donc voilà, Inch'Allah الحلقة القادمة نعملوا على الربح. اوكي دونك جيسبر عجبكم الفيديو اليوم، ما تنساش لايك سبسكرايب وبارتاج، وان شاء الله نتقابلوا في الحلقة القادمة. باي باي.